إسبانيا ومن البرتغال وصلوا على لبنان، وصلوا ليختموا بأصواتهم الدافية مهرجانات بيت الدين الدولية، ليختموا مهرجان ارتسم بأجمل الأمسيات الليلية لتراوحت ما بين الباليه، العروض المسرحية، الموسيقى الشرقية وغيرها. فاجتمعت المغنية البرتغالية كارمينيا بالمغنية الإسبانية بويكا ليختموا المهرجان بأجمل الأغاني والمعزوفات اللاتينية. احتفالات وكل هالنشاطات الثقافية الفنية اللي عم بتصير بلبنان إن كان بالمناطق أو بالضياع، هيدا هو النبض اللبناني ولبنان والصورة الحلوة الحضارية والثقافية اللي بدنا نفرجيها بلبنان والعالم العربي وكل العالم. كل سنة بيكون في هالاحتفالات، هيك بتجمع اللبنانية وغير اللبنانية، بيجوا كلهم هون بينبسطوا وبيتعرفوا على أشياء جديدة، وكل يوم في احتفال لوجه جديد. يعني أنا جاي من كندا والعالم عم يتوصوا فينا واخذونا هلا على فيستيفال بيت الدين، القصر بعقد، الاكل طيب والجماعه بعد اطيب. المحل هون كتير حلو، كتير كتير حلو، بيتسلى الواحد، هوا نظيف. حلو انه دائما في شيء جديد، في شيء مهضوم، في شيء اوريجينال. قدمت كارمينيا أجمل كلاسيكيات موسيقى الفادو، نوع موسيقى خاص بالتراث البرتغالي بحاكي الحياة، الموت، الحب والبحر. فنقلت كارمينيا بصوت الحنون والمفعم بالنوستالجيا الحضور إلى أجمل مدن البرتغال والعصور القديمة. It's the music, a urban music that speaks from the heart, and it's something that it's about feelings, about emotions. It's a show with a lot of improvisation because it depends on your the way you can give the most and the best on stage. وأما بويكا هالمغنية الإسبانية اللي أتقنت موسيقى الفلامينكو واللي كان منتظر حضورها من قبل عدد كبير من اللبنانيين، فقدمت بدورة مجموعة من الأغاني المرتجلة لتراوحت ما بين الفلامينكو المعاصر إلى الأنماط الأفريقية وحتى الجاز، فاختلطت الحضارات بين بعضها وانتقلنا من قلب بيت الدين إلى قلب البرتغال وصولا إلى إسبانيا من خلال صوت كارمينيا وبويكا. I'm leaving tomorrow, by the way, but I'm leaving with my heart full of love because I never expect all this kindness. We've been like 2 days here. And wow, people is so warm here. People is so warm. They want to know you, they want to talk to you, they want to, you know. And we come now from the coldness of the north of Europe. And so it's been great. It's been, you know, I tell you once again, as a dream come true. That's been a dream come true.